شوفوا الشيرات، صلحته كاع. تعرفوا واش قرحت منها؟ التراب، حاشاكم واعزكم الله، بالا ديك الريح اللي جات وكاع دايرة جابت التراب. سمعتوا العميرات؟ وقلت لكم عندي المصلحة وعندي زوج بروسات، ونبغي هذه اللي مقروضه. علاش الشيرات؟ هذه تساعفني، نبغي نسيقها كيما نقولوا، ماشي هكا واقفة، نبغي نصفيها غاية من الماء. سمعتوا العميرات؟ هذه هي، هاني موجده بيدو تاع الماء، غادي نسيق الشيرات كاع، نفرغ بالماء من الفوق ونكمل معاكم الفيديو. بصح شوفوا راني نعرق، غير سكتوا، راني حالتي حاله. سمعتوا العميرات؟ قلت لكم راني حالتي حاله، غير سكتوا. هذاك الباب تاع السطح الشيرات. سيقت الشيرات هذا الدرجة فوقانيين، باقي لي هنا. شوفوا هكا والتراب مازال باقي. قلت لكم ربطته بالباله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم، كي راكم العميرات؟ راكم غاية الصحة لاباس، راكم بخير الحمد لله يا ربي. نحمد ربي ونشكروه على هذه النعمة. ما تنسوش الصلاة على النبي، إن شاء الله تكتبوها كاع في التعاليق الشيرات باش تكون صدقة جارية عليا وعليكم بإذن الله. au moins ما تخرجيش من الفيديو خاوية، au moins تدي الحسنات. غادي كل أخت تدخل التعاليق وتقرا غير حرف من هذوك الكلمات غادي تكون عندك شحال من حسنة. المهم حبيباتي، راكم غاية الصحة لاباس، راكم بخير. نتمنى إن شاء الله هذا الفيديو يوصلكم في أحسن الأحوال. كما راكم تشوفوا رانا غير مع التسياق ومع المواعين مع النقاوه، راكم عارفين الشيرات اللي قلبها حامي حامي، لا بغا راكي ميته وتنوضي. حاجة ما نسويهاش الشيرات، دائما نقول لكم العميرات مرحبا بكم والف مرحبا في القناة الثانية يومياتي في بيتي البسيط، يومياتي في بيتي البسيط. والقناة الاخرى ثاني الشيرات قلت لكم راها راكده بزاف وحققت الشرط الاول والسوايع مازال ما كملتهمش العميرات. نتمنى ان شاء الله تروحوا لها حبيباتي. المرأة المكافحة في بيتها، المرأة المكافحة في بيتها. ونقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. راكم عارفين الشيرات، نتوما ما راكمش مشتركين وما راكمش متتبعين. انا دائما دايرتكم خواتاتي ونقول لكم تحية ليكم وراكم تاج فوق الراس. ما ننساش الامهات اللي راكم تراسلوني ومنهم خالتي امينه اللي مداري تعيطي لي، ان شاء الله تكوني بخير يا رب العالمين. وما ننساش خالتي ام بلال من فرنسا اللي جيتي عندي في الصيف اللي فات، نقول لك ان شاء الله تاني تكوني في صحة جيدة. وكاع الامهات اللي راكم تراسلوني، ما ننساش تاني خالتي يمينه الخرش علاه بزاف راهم يدخلوا عندي ويزحفوا يقول لك انا ما قلتيش، ما سقي قلتي، ما هدرتيش عليا، انا ما ذكرتيش اسمي. نقول لكم كاع راكم تاج فوق الراس واحتراماتي ليكم بالكبير والصغير. والاخوات ثاني لكم تتبعوني، لكم تعيطوا لي في الخاص وتدخلوا عندي في الواتساب، ونقول لكم ربي يحفظكم والله يعطيكم الصحة. وما ننساش فيهم حبيبه قلبي فاطمة وكاع ام احمد وام محمد وكاع الشيرات وصابرين ثاني ما ننساهاش. ان شاء الله تكوني بخير صابرين، والله البارح تفكرتك. المهم العميرات نقولوا الروتين تاعنا تاع اليوم. راكم تشوفوا شيرات راه الحمان راه عندنا في وهران بزاف بزاف، فوق الحد تاعه، فوق الحد تاعه. الله يجيب الخير والصاي الشيرات. انا كما راكم تشوفوا مهم الشيرات الروتين هذا تاع من زدت كملت من الكوزينة وروح للحوش وكاع غادي تلقوه في القناة الثانية في يومياتي في بيتي البسيط. هنا كما راكم تشوفوا الشيرات سيقت كاع الدرج، جبتها كاع من الفوق، صلحتها قبل. قلعت منه هذاك التراب. راكم عارفين السيمه في الدرج، زعما في السيمه لا بغا في الدرج ولا في الحوش ولا في اي بلاصة تطلق التراب. صلحتها قبل ومن بعد هذاك الشيرات قعدت نسيق بالماء، هوت كاع من الفوق حتى لتحت. انا شيراتك طحت على الدرج وجيت هنا. ما نكذبش عليكم كنت جيعانه، كنت جيعانه. جابوا لي، عيطت لهم في التليفون قلت لهم اللي يجي فيكم الاول يجيب لي حاجة معاه. جابوا لي هذا، تجي كل حبه تاع البوراك ومعمره من الداخل بالكفته وكاع، تجي شابه، تجي كبيره، زعما يكبروا الحبة هكا يبيعوها. ايوا زعما شابه، حبه تشبعك. المهم جابوا لي الخوخ كما راكم تشوفوا. اكليت هذيك الحبة تاع البوراك اللي جابوها لي مع الشيرات جاية هي. انا قلت لهم هذه راهي معمره بالكفته، وهما قالوا لي لا تجيكي العصبان. قلت لهم معليش، انا مهم ناكل نشبع وصاي. الشيرات سمعتوني حبيباتي، وكليت شوية خوخ، حاجة باردة. درت كنت دايرة déjà من قبل في الفريجيدير الدلاع والبطيخ كان عندي، اكليت شوية بطيخه معاه والدلاع. ايوا وروحت قضبت داك الخوخ درته يبرد. انا شيرات قلت لكم هادو جابوهم لي، هادو ال punaises الشيرات، حنا نقول لهم punaises. هادو كاين ماشي من دوك الصغار، هادوك الخفاف، هادو من الغلاض اللي يجوا في اللوح. كنت باغي نغلف بهم الكراسة. المرة الجاية ان شاء الله غادي نشارك معكم الكراسة تاع الطابله تاع الكوزينة كي خرجوا وقولوا لي النتيجة. شوفوا ما شاء الله يجي شباب. انا جمعت، ما نكذبش عليكم، عطيت العمري شوية راحة. بنت عمي ملي تنوضي وانتي تجبدي. هنا كنت فارعه كاع الماء، هذيك السلة تاع الكسوة وخرتها حطيتها في الدرج كي سيقتها. صاي سيقت الدرج، كان باقي لي غير هذا الماء. صاي هنا رغويت كاع دار au sol، كاع حكيتها وجبدتها. ما بغيتش نصور لكم كاع من الاول حتى التالي، لاخاطش ولا التصوير الشيره تيدي لي الوقت. وهنا على العميرات كي جبدت هذيك كاع الرغوه عاود صفيت بالماء. وهنا chambre تي كانت مقيه، سما كانت مقيه، كنت باين فوت عليها بالكريزين والصاي. وهنا chambre تي صورت لكم كي كانت وكي خملتها حبيباتي. شوفوا كي نسيقوا ونخملوا الدار تبرد شوية، au moins زعما يولي داك الحمام بالبرود شوية، surtout كي تسيقي هكا مع عشية وكاع. انا العميرات chambre تي كاع خملتها، بدلت لها الغلاف تاعها كل شيء. يقول لك محلى النقل وكان يبقى كي تشوفي هكا نقاوه تقولي ما نطيب ما نغسل ما والو، نقعد غير مقابلتها ونعس فيها، ما نخليهمش يربلوها لي ويخبلوها. امالي بصح اش باغي نديرو شيرات، ما عندنا ما غادي نديرو. اللي تخدميه تعاوديه، اللي تخدميه تعاوديه. وهذا البارفان شيرات تاع الدار سقسيتوني عليها، انا عندي زوج ماركات نديرهم، كاين هذه وكاين واحدة اخرى. هذه تاني ما شاء الله شوفوا شابه شابه، تعطيكم ريحه شابه وتقعد في الدار، ما تخرج زعما ما تقعد تشد. انا حبيباتي كما راكم تشوفوا نقيت chambre تي، ونشكر كاع الاخوات اللي راكم تدعموني بكلامكم الطيب وراكم تدخلوا عندي وتقولوا لي نشكرك على الوصفات الساهلين والاقتصاديين وكثرينا من الوصفات هادو تاوعك، ما شاء الله رانا ندو منك شحال من حاجة تعلمناها من عندك ومن دينا العبر من عندك، من القصص اللي كي تحطيهم. و même قلتوا لي الشيرات عطينا كثرينا الروتينات، راكي تعطينا الطاقة الايجابية. شحال من اخت تقول لي والله يا ام احمد ولا ام عبد الرزاق، كاين اللي تقول لك انا ولفت ام عبد الرزاق، المتتبعين الاولين تاوعي واللي دخلوا جدد يقولوا لي ام احمد، اللي ما كانوش يعرفوا القناة الاولى. اما لي العميرات يقولوا لي باللي يقولوا لي زعما شحال من الاخت تقول لي والله لا كي نتفرج الفيديو تاعك عادك نقفز وتعطيني ديك النشاط وتحفزيني ونوض نقي ظهري نردها تشعل. تقول لي بزاف نقرا على الروتينات تاعك كما قالت هي بفارغ الصبر. سمحتوني حبيباتي. المهم العميرات انا كنت نخمم شا باغي ندير الحشا، كنت صاي كملت نقيت ما شاء الله الشيرات، كنت طافية، تعرفوا ولا طافية طافية، كان باقي لي غير الحوش زعما حاجة خفيفة، ما كانش كان مخمل زعما مقيعين سيقاه وصاي. وهنا الكسوة صاي déjà كنت نشرتها كملت معاها صاي باين سياق الحوش. وشوفوا هنايا التصوير في الليل الشيرات ما يبان لكمش، فهمتوني. نقيت الدوش كيما راكم تشوفوا، نقيته كاع سيقته، رغويته كاع بالجافيل. قلت لكم انا شيرات الجافيل ما يخطينيش، الشيرات ما يخطينيش. هنا كانت قريب المغرب الشيرات، على بها التصوير في الحوش ما يبان لكمش كيما راكم تشوفوا. قلت لكم كنت صاي هنا باغي ندير حشايه الشيرات، قلت ندير الحشا نوخره ونغدا قبل للحوش، وراكم عارفين ما نتعشوا بكري وكاع. انا شيرات من داك المقيل كنت نقول بلي حاجة خاصتني شي، لا الحاجة لا خاصتني القهوة. المهم حبيباتي وهنايا وجدت حشايه، قليت لهم الفريت، درت حاجة خفيفة وصاي. ودرت السلاطه العميرات، قطعت الدلاع والبطيخ تاني كان عندي. كون نقول لكم شيره تامنوا الخوخ كاين ونسيت ما حطيتهش، حتى من بعد تفكرت باللي الخوخ كاين. وحبيباتي الحوت لقيته لهم، كان عندي هذاك الصغير كان في ال congélateur، كنت منقيته وكاع، غير جبدته ايا ورمته غير هكا في البورصة، درت شوية تاع تبغوا فرينه ولا سميد. وسقسيتوني بزاف قلتوا لي ام عبد الرزاق الحوت كي تقليه شنو كيجي شباب، شرا كي ديريه باش راكي ترمديه. اما لي العميرات راني رمده في السميد المتوسط، يعطيكم بنه شابه ذوق روعه. حبيباتي قلت لكم يجي شباب يجي علامة. وهنا كما راكم تشوفوا كنت باغي غدوه الصباح كي نوض الا كتب ربي ندير لهم، قلت لكم الشيرات كنت باغي ندير لهم الفطيره. انا قلت لكم الفطيره دائما تنجمي توجديها لا بغا بنهار يومي تقعد في الفريجيدير عادي. وجدتها في الليل باش الصباح كي نوض نطيب لهم، درتها في بورصة وخليتها باش الصباح كي نوض نطيبها لهم، غير في نطيب غير القهوة ونطيبها لهم، نلقاها واجدة باش ما نعزش عليها الشيرات. وهنا كما راكم تشوفوا الحمد لله عشيتهم وغسلت المواعين تاوعي تاع الحشا، نقيت كل شيء، كانت باقيت لي غير هذيك السلة صاي نخويها تاع البحر، قلت لكم اللي رحنا بها البحر. كنت باغي نخويها غسلتها تاني على كدايا. المهم هذا الطاسه الشيرات ديتها للدوش كيما راكم تشوفوا، يقول لك محلى النقل وكان يبقى. المهم حبيباتي نقول لكم j'aime ما تنسوهاش، على بالي باللي عجبتك الهضرة وعجبتك ام احمد كيما قلت من تقولوا لي مزيره كي تفكرينا بال j'aime في التالية، راهي تعجبنا الهضرة ونروحوا معاك. المهم العميرات وهنا كنت باغي ندوش، كنت نوجد في صوالحي باغي نضربها بتدويشه، عرقت الشيرات وراه الحمان. المهم العميرات نقول لكم مرحبا بكم في القناة الثانية جديدة يومياتي في بيتي البسيط، والقناة الثانية المرأة المكافحة في بيتها. ونقول لكم بارطاجوا القناة مع حباباتكم مع خواتاتكم، وما تنسوش كلمة اشتراك كي دخلتوا جدد دركوا عليها، وراني حطيت لكم القنوات للزوج في الصورة تاع هذه القناة. المهم تبقوا على خير والسلام.